أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هنشوف ازاي نعمل شنطة بتصميم بسيط جدا وتكون متماسكة ومتقنة زي ما شايفين. هشتغل بخيط السلسلة سمكه 3 ملي، بس لازم نختار خيط يكون خفيف. مثلا البكرة لو 250 جرام يكون فيها مش أقل من 110 متر. وإبرة 5 ملي. هعمل عقدة بداية و23 سلسلة. من السلسلة التانية هنشتغل غرز حشو على الحلقات دي، يعني 22 غرزة حشو. من السطر التاني هنبدأ نشتغل غرزة الحشو الحرارية، بس هنعمل تزايد في بداية ونهاية السطر ده. بدخل بالإبرة في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو والحلقة الأمامية لسلسلة البداية وأعمل حشو. وعشان أعمل تزايد هشتغل حشو تانية في نفس الحلقتين. وأكمل السطر بغرزة الحشو الحرارية. وفي آخر السطر أعمل تزايد. بكده عدد الغرز وصل 24 سلسلة، واشتغل السطر الثالث من 24 غرزة. بس ننتبه إن حلقات السطر التاني هتكون 24 وحلقات السطر الأول 22 بس. عشان كده هنشتغل أول غرزة من السطر الثالث في الحلقة الأولى من السطر الثاني والحلقة الأولى من السطر الأول.
والغرزة التانية هتكون في الحلقة التانية من السطر التاني، والحلقة الأولى برضو من السطر الأول. وأكمل السطر. وآخر غرزتين كمان هيكونوا مع حلقة واحدة من السطر الأول. نتأكد إن عدد الغرز 24. سلسلة ونشتغل السطر الرابع من 26 غرزة، يعني نعمل تزايد في بداية ونهاية السطر. السطر الخامس برضو من 26 غرزة، بس هنعمل زي ما عملنا في السطر الثالث، يعني السطر الرابع فيه 26 حلقة، والسطر الثالث فيه 24 حلقة بس. فبنشتغل أول غرزتين في نفس الحلقة من السطر الثالث، وآخر غرزتين. وهشتغل 32 سطر بعرض 26 غرزة. ازاي بنعد السطور بغرزة الحشو الحرارية؟ صف الحلقات ده بيتكرر كل سطرين. آخر حاجة بنشتغلها في القطعة دي هو سطر بغرزة السحب، بس هنعمل سحب بعد ما ندخل بالإبرة في الحلقة الخلفية للسطر الأخير والحلقة الأمامية للسطر اللي قبله.
بعد السطر ده هنقطع الخيط وننهي الشغل. بنفس الطريقة والأعداد نعمل 3 قطع. دلوقتي هعمل عقدة بداية و8 سلسلة. من السلسلة التانية اشتغل 7 غرز حشو. ومن السطر التاني بشتغل غرزة الحشو الحرارية. بنشتغل الجزء ده من 106 سطر. آخر سطر هيكون بغرزة السحب. ما بنقطعش الخيط، بنحدد النص بالظبط عشان نشبكه مع الوش والظهر. هنربط الأجزاء مع بعضها بغرزة سحب. غرزة السحب في التشبيك هتدينا شكل جميل في التقفيل. هتنقل للناحية التانية من غير ما اقطع الخيط، واشبك الجزء التاني بنفس الطريقة.
واخر حاجة بنشبك القطعة التالتة، الغطا. ودي الاكسسوارات اللي هنضيفها. اتمنى يكون التصميم عجبكم وتنفذوه، وشكرا لمتابعتكم.